يا مساء الخير، أنا ميريت والنهارده هاعمل لكم صينية كنافة هتكون اقتصادية وهنعملها بالزيت وهيطلع قوامها مضبوط جدًا وطعمها تحفة. أول حاجة هنبدأ بيها هي الشربات علشان لازم يكون الشربات بتاع الكنافة بارد، فمعايا كوبايتين وربع من السكر ويُفضّل نستعمل سكر نوع كويس أو سكر ناعم، وهاضيف على الكوبايتين وربع من السكر كوبايتين من المَيّة، وكل ده أنا لسه ما ولّعتش النار، وأهم حاجة إن إحنا مش هنحط معلقة ولا هنقلّب، عشان كده يُفضّل إن إحنا نستعمل سكر يكون ناعم علشان السكر الخشن بياخد وقت أطول. فدلوقتي أنا حطيت كوبايتين من المَيّة، وهاضيف عصرة ليمونة، وممكن تضيفوا عصرة الليمونة بعد أول غلوة، وممكن تضيفوها من الأول قبل ما تولّعوا يعني البوتاجاز. هاولّع بقى النار على يعني الشعلة تكون كده متوسطة أو مايلة شوية لإنها تكون عالية، وهاسيبه حوالي كده 15 دقيقة أو أقل شوية، يبتدي إن هو يغلي ويعمل الفقاقيع دي، هاشيل بس اللي هي الريمة اللي بتكون فوق دي وبرضه مش هاقلّب، تمام، هو السكر بيدوب كويس، وبعد كده هاطفي عليه، وده القوام بتاعه بيكون يعني إيه، شبه شوية أخف خالص من العسل. لكن هو لمّا يبرد هيتقل. هاضيف في الآخر خالص بقى فانيليا سواء بواكي أو الفانيليا السايلة، وهاقلّب بس تقليبة بسيطة كده وهاسيبه يبرد تمامًا، هو لمّا بيبرد بيتقل وبيبقى قوامه قريب للعسل الأبيض. هنا أنا معايا نُص كيلو من الكنافة، الكنافة دي أنا حطيتها في الفريزر يعني من بالليل لتاني يوم علشان تكون جامدة، وأعرف أكسّرها بكل سهولة أو أحطها في الكبة وأفرمها، يعني مش هتاخد بقى منّي وقت وتكون كده مفرولة خالص زي ما أنتم شايفين. مش دي الصينية اللي أنا هاشتغل فيها، بس أنا فضّيت الطبق في صينية كبيرة، عشان أقدر إن أنا يعني أوزّعها كويس في الصينية التانية، وأقسم الكمية بالتساوي. لنُص كيلو من الكنافة أنا هاحتاج حوالي كوباية من الزيت، تمام. دلوقتي تقدروا طبعًا تخلطوها بزيت وسمنة، وتقدروا طبعًا تعملوها بسمنة بس. أنا الفيديو ده اتأخرت أوي في تنزيله، أنا كنت عاملاه وقت الصيام، فكنت عاملاها بالزيت. فدلوقتي أنا ضِفت الزيت وابتديت إن أنا أفرُكه كويس بالكنافة، لو خدتوا بالكم أنا ما ضفتهوش مرّة واحدة، أنا قُلت إن أنا أفرُك شوية بالزيت وبعد كده أكمّل الباقي، علشان مش أول ما أحُط الكوباية يعني ألاقي في مجموعة راح لها زيت كويس أوي ومجموعة تانية لأ، فأنا أفرُك كويس الكنافة بالزيت. بعد كده بقى أنا هاضيف حوالي تِلت كده كوباية من السكر الناعم أوي، أو يعني ربع كوباية مش هاضيف كتير، هو السكر بيساعد إن هي تاخد كده يعني لون حلو، ويبقى لون دهبي كده من كل النواحي. برضه هافرُك السكر كويس أوي مع الكنافة، وأنا لسه ما حطيتش بقية كمية الزيت زي ما قُلت لكم. هاحضّر معايا الصينية التانية اللي أنا اللي هتدخل بقى الفرن، اسمه إيه ده، وهاوزّع فيها الكنافة. كده أنا عملت كل الكنافة مع زيت كويس، جِبت الصينية التانية بقى اللي أنا هادخّلها الفرن، دهنتها بالزيت أو السمنة كويس أوي. بالنسبة بقى لكمية الكنافة، فأنا هاقسمها مش نُص بالضبط، يعني هاخد الجزء اللي تحت أكتر شوية، عشان خاطر أنا هاعمل سور كده للصينية، فعشان أعمل السور ده هاحتاج إن أنا يعني ما آخدش الكمية متساوية، أخلّي تحت أكتر، عشان السور دوّة هيبقى فايدته إن هو هيقفل لي على الحشوة كويس أوي، وكمان هيطلّع لي الكنافة صينية كده حتّة على بعض هتشوفوها في آخر الفيديو شكلها جميل أوي. فأنا دلوقتي باضغط كويس أوي على الكنافة ودي أهم خطوة المرحلة دي، إن أنا أضغط بإيدي كويس أوي على الكنافة وأعمل السور ده وبرضه أضغط عليه كويس، ويُفضّل بقى إن أنا في المرحلة دي أجيب كوباية أو طبق مسطح عندي وابتدي إن أنا أضغط عليها كويس علشان تكون كلّها متماسكة وقطعة واحدة في الآخر. الحشوة بتاعتي بقى زي ما أنتم تحبوا، أنا حطيت سوداني كده يعني طحنته كده ناعم شوية في الكبة وحطيت معاه جوز الهند، ممكن بقى تحطوا زبيب، تحطوا مكسرات كمان، عايزين تعملوها من غير حشو خالص فبرضه ترجع ليكم.
هاحط الحشو واوزعها كويس أوي على الصينية كلها، وبرضه بعد ما اوزعها على الصينية هاطبطب عليها علشان تكون كده قطعة واحدة مع الكنافة. بعد كده بقى بعد ما طبطبت كويس وعملت الحشوة كويس في الكنافة، هاضيف بقى بقية الكنافة تمام، وأوزّعها كويس برضه، وأهم حاجة بعد ما أضيفها إن أنا أقفل الأطراف عليها كويس أوي. في الوقت ده أنا ولّعت الفرن على درجة حرارة كده متوسطة، يعني يكون الفرن مثلًا دافي قبلها ب5 دقايق، وبعد كده أنا هادخّلها الفرن هتقعد حوالي ممكن نُص ساعة أو أقل شوية على حسب الحرارة بتاعة الفرن بتاعتكم. أنا كنت كل مثلًا 10 دقايق أفتح الفرن ألِف الصينية شوية. وباجي في الآخر كده في آخر 10 دقايق برضه كنت باشغّل المروحة علشان تاخد لون من كل الاتجاهات، أنا أول ما ألاقي بس الجوانب ابتدت إن هي تاخد لون تمام، معنى كده إن تحت استوى كويس، فابتدي إن أنا أهدّي النار بتاعة الفرن أو أولّع المروحة بتاعة الفرن توزّع لي الحرارة من فوق. أنا ما حبيتش أولّع الشواية عشان عندي الشواية بتلسع الحاجة من فوق، فولّعت بس إيه الفرن. طبعًا بعد ما أخلّص الصينية كلّها برضه باعمل نفس الحركة وباجيب طبق وابتدي إن أنا أضغط كويس أوي على الكنافة، وبعد كده عملت الجوانب بالكوباية، بادهن إيدي شوية زيت كده وابتدي إن أنا أطبطب على الكنافة من فوق، وكل ده بيخلّيها متماسكة وتطلع معاكم قطعة واحدة. هنا كنت باورّيكم بقى قوام الشربات بعد ما سِبته يبرد خالص زي ما أنتم شايفين تقِل كده بقى شبه إيه، العسل الأبيض. دي صينية الكنافة الجميلة بعد ما طلعت من الفرن، طبعًا كانت لسه سخنة مولّعة وأنا كنت عايزة أقلبها وهي سخنة عشان لازم أحُط الشربات عليها على طول. فحاولت إن أنا أقلبها بس الصينية ديّة كانت صغيّرة يعني اللي أنا قلبت عليها دي كانت صغيّرة، فكنت خايفة أوي الكنافة في اللحظة دي إن كل اللي عملته يتهد. بس الحمد لله جات سليمة، وبُصّوا قد إيه جميلة لونها جميل من تحت وشكلها بجد تحفة، وكمان كده يعني الحشوة مديّة طبقة حلوة أوي للكنافة، وابتديت بقى إن أنا بالشربات إن أنا أوزّع شربات كويس أوي على الكنافة كلّها، وكنت كل ما أوزّع شوية يعني كنت يعني باهبط كده على الرخامة وأدوّر الصينية علشان إيه أتأكد إن كل حاجة شربت الشربات، يعني أتأكد إن الكنافة شربت الشربات كويس. وبعد كده بقى غطيتها بالصينية علشان خاطر برضه ده هيساعد إن الشربات يدخل جوّه الكنافة كويس، وبكده بقى هي جاهزة على التقديم، وجربوها وبجد هتعجبكم، هتطلع معاكم كده للناس اللي بتحب الكنافة تكون فيها كده قرمشة، فهتطلع معاكم من برّه كده فيها قرمشة حلوة أوي ومن جوّه قلبها طري، وبجد جربوها وبالهنا والشفا.